السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى يكون نهاركم يدوز بخير وكلشي مزيان ان شاء الله. يا ربي انا حنايا دابا غنمشيو ان شاء الله لابلاج ديال ايموران، وكما كتشوفوا حنا دابا في الفيلاج ديال ايموادير. فوالا ها انتم الخوش، الدنيا هنا زوينه تبارك الله، داكشي رائع. وكمل وي ايموران راه خليناه لتحت وقيله ما عليه. لا ما نظنش، باقا مازال قدام. انا انتم الخوش كما كتشوفوا كاين واحد الديور زوينين تبارك الله، فيهم الالوان وهذا في اغرود. تبارك الله كاينين شي مناظر هنا زوينين الصراحه. هنا في الطريق ديال اغرود شي هائل صراحه. كنشكر الخوش كاملين اللي تفاعلوا معنا وتابوناو معنا، تبارك الله عليكم كاملين. كنشكروا كاع دوك الناس كاع الناس الزوينين اللي حطوا التعليقات اللي زوينه صراحه. كنقرا يوميا، كنقرا التعليقات ديالكم ديما كنقراوهم، تبارك الله عليكم كاملين. ياو السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم في البحر ديال اورير اللي تابع لجامعه اورير نواحي مدينه اكادير. المهم هما الخوش شي سميتو ها هو البحر مورايا. المهم كاين شي بلايص زوينين هنا الصراحه. معنا واحد الصديق من لا فامي هادي ولد خالتي، هو تا هو ولد اكادير ولد المنطقه، ها هو الياس. السلام عليكم اخوتي. المهم انا كنصحكم تجيو للبحر سميتو شاطئ ايموران، هو كان بالضبط هو في تابع لجامعه اورير نواحي ديال اكادير. المهم كنصحكم تجيو ليه، وسميتو شاطئ القيب بالضبط، سميتو هو شاطئ القيب، وكيجيو ليه متنافس العائلات والشباب ديالتي. تبارك الله عليك خويا الياس. المهم نمشيو نضربوا شي دوره خويا الياس. يلا مشينا يلا نمشيو يلا. ياي دابا غنطق طق ياي لا شينا ياي يلا مشينا بو الياس، مشينا خويا قلب البالة. ترى زاهيه هنا الصراحه. انا الخوش اللي بغى يدور يبغى يتسركل يجي له. عندك الطيح، راه كاين هنا الصخر هنا بزاف الياس. زيد اوبا احنا وصلنا هنايا. فين كا الياس؟ اكادير يا اكادير. يا خويا شوف البحر هناك تبارك الله، شميشه زوينه ها ما كتشوفوا مورايا. راه زاهيه هنا الصراحه، ما عرفتش بحال غنبان لكم ولا مع داك الشمس مورايا ما كيبانش لي مزيان. هانتوما الخوش هنا راه شنو نقول لكم، هنا راه اللي بغى يفلت ياك ولا لا، اللي بغى يفلت الهوشه هنايا. شاطئ زوين الصراحه. انا عجبني مع شنو دابا باش عامر دابا لي زيترونجي بزاف. مشينا كاينين الكوار تبارك الله. راه من بالبلاد الدنيا هنا.
بان لكم ولا لا الخوت؟ يا يو بالك عسكر مزيان دابا الشاب كلشي في الشاش. شحال تقريبا غنضرب شما في مدريد؟ واحد السيمانه صافي. سيمانه. مزيان اخويا، بدا الواحد هو يتسركل مع راسه حتى الفرصه ويتسركل. ايوا الصراحه انا خوتي هنا شو سميتو، هنا البحر هذا اول مره كنجي ليه ديال اورير ياك. انا ديجا تقريبا في شحال هادي فين جيت لتغازوش، البحر ديال تغازوش والبحر ايموران والاخر اش كيقولوا ليه 25 تا هو جيت ليه، ولكن داز هو الصراحه هما البحر تبارك الله زوين يعني كاع ديال اكادير. المهم تبارك الله كامل عندك البحر تما ديال الشمال تما زوينين تما باقي ماشي شحال ان شاء الله. جيب الوقت ضروري غنمشيو ان شاء الله نحطوا شي فلوغات ونحطوا شي لعيبه زوينه. المهم يجي وقتها راه ضروري غنمشيو فهمتيني. كاين شي بلايص زوينين هنا في المغرب صراحه ديال التربيه ديال الصور. واكادير فين جيت لها زعما جيت لها البحر ديالها زوينين تبارك الله. مدينه سياحيه عاصمه السوس فوالا. تحية للناس أكادير والناس السوس اون جينيرال. عادل فين هاني كشي مزيان. عادل خالتي حتى هو مريح حتى هو شمايا، قال لي كتسلك لي بغا يضربو الشمس ياك بغا يتشمش. حنا خويا راه الشمس حنا طلعت لينا العام كامل طالع لنا في الراس. ياك اخويا كاينه الشميشه. واخا اليوم كان الجو ماشي الجو زوين رائع. اليوم ما كايناش السرحه. شنو ما كاينش؟ ما كايناش سرحه البحر. سرحه البحر. كيكون مولف هنا كتكون السرحه كيكون شويه اتساع. دابا مع دابا المطالع دابا فهمتي داكشي علاش المطالع. ايوا نتمنى الخوت شو سميتو كنحط تابعوني في الانستغرام مع كنحط دي فوطو هكا دي فوتوغرافي فهمتي. نديرو جيم نديرو ابوني لاشين. الله يحفظك الله يحفظك عشيري. انستغرام جيم كومونتير ياك سبسكرايب. المهم انت فين ما لقيتي شي حاجه كليكي عليها. سبسكرايب حتى هي المهم كليكي عليها وصافي. هاكا شي حاجه فيها لا اوفيسيال باينه لا شي اوفيسيال ديالو باينه. المهم نديرو ابوني وجيم. داكشي اللي كاين. كلشي ديال الله ياك ولا خويا إليل. كلشي ديال الله. حتى حاجه ماشي المهم كلشي ديال الله اللي ما بغاش.